السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc اليوم ان شاء الله غنشوفو كيفاش نقدروا نزيدو client جديد في l'application. الا كنتي كتعامل مع client وكتبغي تسجل ال numéro ديالو باش تبقى تشوف المبيعات اللي درتي معاه، donc هنا كتجي كتكليكي على client، كتكليكي على bouton ديال زيد client. يعني الامور بسيطة، كتدخل السمية ديالو مثلا محمد امين، رقم التليفون 0600000060 مثلا، ولا شي ملاحظات الا بغيتي مثلا دير شي ملاحظات على ال client، حنا نخليوها خاوية ماشي مشكل. زيد client، donc ها هو نمر التليفون ديالو، وتقدر تختار ال format اللي بغيتي، بغيتي دير 212 ولا 06، كيبقى هذاك من الاختيارات ديالك. وصافي، هنا كنكونو دخلنا client.